الشمس نازله بالقاع ورجعنا لكم من جديد. انتم جاهزين؟ يا علي يا علي، على كيفكم؟ جاهزين؟ لا اسمعكم. هذا البطل راح شو يسوي؟ جهزهم قرطاسيه. ما تخاف من العدد؟ لا ابد والله. تقدر تجهزه؟ اهلا وسهلا. متاكد؟ متاكد. افتح الباب، يا تعال تكمل. أهلاً تعال. وسهلا. جاهزين؟ يا وكح واحد، خلكم وياكم صريح، من جبنا مهدي؟ مهدي طلع مو بالمدرسة، بس هذا راح اجهز لنا. انا كنت بالمدرسة بابا، انا كنت بالمدرسة. إيه. بس ما السنة الجاية اسجل. هسه انت ما تخسر، احسن قرطاسيه واحسن جناط. مثل ما تجهز اخوي جهزهم، نمونه ما اخسر بهم. شوية المدرسة شوية؟ ما يقولون اني ما يردون لابو بالمدرسة، ابدلها لك ويلا هاي هي. كل هاي ما عايفه الحجاب، جاب ضحكه سباعيه انت، شو اسمك؟ فاطمة. هاي التجهيزات من يم مكتبة المتنبي، صايرين هنا بعواشة بداية شارع الدوريات، يسوى التعب.